أحبك موت كلمة ما لها تفسير، ولين اليوم مدري كيف أفسرها، لأني من عرفتك وأنا أحسك غير مثل روح لقت روح تدورها، كأني روضتك وانت سحبت خير، وصوتك لها ما روحي أبشرها. معك صار الغلا أجمل بلا تبرير، لأني روضة وانت أحبك موت كلمة ما لها تفسير، ولين اليوم مدري كيف أفسرها. الله يسعد هالصوت يا اخي، بس راشد الله يخليك. حمد والله اقولك شيء، حمد يعني مو فلسفه بس والله في شيء، في شيء انا يعني اشوف انك تتميز فيه ما شاء الله تبارك الله. انت وانت تغني ما انت متكلف، مرتاح، فاهمني؟ يعني ما يبذل مجهود عشان يطلع لك عرضه ولا شوف احنا في الوسط.